دخلت الفتاة خطأ إلى القلعة واستهدفتها الوحوش ذات العجلات. ليس لديهم أقدام بل 4 عجلات، ووجوههم تعبر عن تعبيرات غريبة. الفتاة ارتعبت وأرادت العودة، وعندما التفتت رأت وحشا آخر، فحملت الديك وركضت إلى الجانب، لكن الطريق كان قد أغلقه الوحش ذو العجلات، ولم يكن أمامها سوى الدخول إلى الزقاق. حينها كان الوحوش ذو العجلات تقترب خطوة بخطوة، والفتاة كانت خائفة. وفجأة اكتشفت الفتاة وجود ثقب مثلث في الجدار. أدخلت المفتاح في الثقب وتم فتح الباب. لم يجد الوحوش حل سوى المغادرة. استدارت الفتاة لتجد روبوتا، ورأت أن هناك كتيبا تعليمات على صدر الروبوت، فاتبعت الفتاة التعليمات وقامت بتدوير المفتاح. لم تتوقع أن الروبوت سيعود إلى الحياة، وأن النظام افترض أن الفتاة هي المالكة. بعد ذلك قاد الروبوت الفتاة للخارج، ولكن بمجرد خروجها تمت محاصرتها من قبل الوحوش. بدأ الروبوت في تدوير ذراعه بسرعة، وفي غضون لحظات أسقط جميع الوحوش. اتضح أن الروبوت هو العدو لهم.